السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة يوميات نهاية. جبت لكم حلقة 106 من مسلسل الطيور المجروحة، حلقة الثلاثاء قبل عرضها على دوزام. أحداث شيقة. أهم حدث غادي يكون في الحلقة هو الحكم على كينان بالسجن 20 سنة. نخليكم مع التفاصيل. البداية غتكون مع مريم، من بعد ما غادي تفيق من النعاس في الصباح غادي تجبد الخاتم اللي عطا ليها كينان. مريم بقات كتشوف في الخاتم وكتذكر المفاجأة اللي دار ليها كينان ملي طلب منها الزواج. بقات كتقول: انا ما غاديش نقدر نتخلى عليك كينان، حتى انا كنبادلك نفس المشاعر، وغادي يجي الوقت وغادي نعبر لك على اللي كنحس به تجاهك. داك الساعة غتجبد الصورة وغتبقى تشوف فيها اللي مجموعة فيها هي وكينان وعمر. بقات كتشوف فيها وكتذكر انه كيدير دايما بحسابها. اما كينان حتى هو كيتفكر داك النهار اللي دار فيه مفاجأة لمريم، وكيبقى غير كيتخايل لحظات زوينة. اما كينان كاين واحد الصديق ديالو تما وسط الزنزانة. من بعد غادي يقولو: دابا عندك المحكمة، كنتمنى لك التوفيق، كنتمنى الامور تكون بخير وطلع براءة وتخرج فحالك من هنا وما ترجعش عنا لهذا المكان. داك الساعة غنشوفو واحد الراجل حتى هو غادي يسلم على كينان ويقول له: كنتمنى لك التوفيق. اما واحد الشخص اللي هو شرير بزاف تما في السجن غادي ينوض باش يهدر مع كينان. غادي يقول له: راك انت ما غاديش تمشي في حالك وصافي، انت غادي ترجع لعندنا لانك انت متهم بالجريمة ديال القتل، وما حدك انت متهم بهذه الجريمة. يعني الامور راه معقدة بزاف، ماشي سحب لك، هذا غير اتهام بسيط وصافي. كينان غادي يقول له: انا ما قتلت حتى شي واحد، وانا غادي نطلع براءة لانني ما داير والو. جا داك الراجل قال له: كتشوف هاد الناس اللي كاينين هنا الاغلبية فيهم بريء ما دايرين والو، وكيقولوا انهم بريئين، ولكن هما محبوسين ومشدودين هنا. داك الساعة قال له كينان: واش انت باغي تستفزني؟ انا راه ما غاديش نستفز، غير كون هاني. داك الساعة غادي يسمعوا الشرطة اللي على برا، يعني الحراس ديال السجن، الكلام ديالو مرتفع، لان داك الراجل كان بغى يدابز مع كينان، ولكن كينان بالو غير مع المحكمة. داك الشرطة ملي غيدخلوا غيقول لهم: واش كاين شي صداع هنا؟ غادي يقول لهم داك الراجل: ما كاين والو، حنا غير كنودعو كينان لان عنده الجلسة ديال المحكمة وغيبين راسو انه كيسلم عليه. ومن بعد غيسلموا على بعضياتهم وغادي يمشي كينان باش يشوف شنو كاين تما في المحكمة، وهو عنده امل باش يخرج في حاله من تما. ومن بعد غنشوفو كينان كيتذكر الوقت اللي كان كيهضر معاه جميل وكيقول له: داك الوقت اللي تم القتل قدرات انت ما كنتيش هنا، كنتي خارج البلاد، وحنا عندنا دليل على هذا الشيء. هذا هو واحد المرأة اللي خدامه تما الشركة في الحسابات المالية، هي اللي غادي تجي باش تعترف بالحقيقة. من بعد غيكونوا كاملين ماشيين باش يشوفوا داك اليوم ديال المحكمة، وتما غادي تبان لينا ان سمية غادي يطيح ليها الطونسيون، وغادي تبقى مسكينه مدوخه لان ضغط الدم ملي كيطيح كيخلي الدوخه. المهم غيكونوا صافي وصلوا للمحكمه كاملين وغادي يجيو وكاملين كينتظروا القاضي باش يدخل. مهم غادي تكون صدمه للجميع. تحسين غادي يكون حتى هو جالس تما كيتفرج، كينتظروا بالدخول ديال كينان اللي مازال ما جا. داك الساعه غادي نشوفوا ان غادي يدخل كينان وشادين فيه داك الحراس ديال السجن، غادي يحيدوا ليه المينوط من يديه، وغادي تكون مريم كتبتسم وهو بيدو كيبتسم فرحانين، يعني غادي يكون كينان غادي يخرج. كاملين عندهم امل لان جميل هو اللي قال لهم ان كاينه واحد الشاهده غادي تجي تشهد. داك الساعه سمية غادي تكون مسكينة مقلقة بزاف وغير كتبكي. غادي يدخل القاضي وغادي يقول باللي كينان متهم بالجريمة ديال القتل. كينان غادي يحاول يدافع على راسو، غادي يقول له: ما انا بريء، لكن القاضي غادي يقول له: ما عندك حق، ما عندكش حق تهدر. جميل غادي يقول كينان: غير تهدن. تحسين فرحان بزاف وبقى كيتفكر داك اللحظة اللي كان قتل فيها قدرات غير باش ينتقم من كينان ويدخلو للسجن في اي لحظة بغى فيها. يعني هذاك هي الورقة اللي بغى يلعب بها تحسين. تحسين هو اللي دفن قدرة بيديه. والقاضي قال ان اهم حاجة اللي كنشوفوها هو الدليل. والدليل الاول
هو أن لقينا الفلوس خرجوا من الحساب ديال كينان لعند قدرات. يعني هاد الراجل هذا عنده علاقة به. كينان كيقول انه ما كيعرفش هاد الراجل وما عندوش علاقة به، لكن حول له واحد المبلغ كبير د المال، كتير بزاف. يعني كاينه شي حاجة في الموضوع. الحاجة التانية هو داك الصدافة او اللي طاحت من القميجة ديال كينان. واحدة كانت في المكتب وواحدة كانت مدفونة مع قدرات. طبعا جميل غادي يتدخل باش يدافع على كينان ويقول الحاجة اللي غادي ينقذ بها كينان. ميليس غادي تبقى غير كتفكر، كتقول كيفاش هادشي هذا واقع، كيفاش شكون اللي غيكون دار هاد الخطة هادي. شوية غادي نشوفو ان جميل كيحاول يدافع على كينان وكيقول لهم انه ما كانش تما، كان خارج البلاد في الوقت هذاك اللي مات فيه هاد السيد اللي هو قدرات. لكن القاضي قال له باللي حنايا عندنا هادشي هذا مثبت، ميمكنش غادي تجي هاد الصدف كامله. داك الساعه غادي نشوفو كينان مسكين غير مصدوم وغير كيتفكر شنو غادي يدير، ولكن كان عنده امل انه غادي يخرج ملي غتجي داك الشاهده. اما تحسين كيتفكر انه هو بالقصد بغى يغرق كينان وجاب داك شي حاجه من الملابس ديالو دارها في القبر او في داك الغابه اللي دفن فيها قدرات. من بعد غنشوفو ان ميليس ملي بقات كتذكر غادي تذكر الوقت اللي دخل تحسين للشركه وعرفت انه هو اللي خدا شي حاجه من المكتب ديال كينان وداها دفنها مع قدرات. عرفت ان هذه كامله الألاعيب ديال كينان. من بعد غادي يعيطوا على الشاهده اللي غتشهد مع كينان. داك المراه او البنت غادي تجي باش تشهد وغادي تنوض حدا القاضي وغادي تقول انها يعني هي الشاهدة اللي عارفة شنو كاين. كلشي كان فرحان لان صافي كينان غيخرج من السجن، وغيتصدموا كاملين ملي غادي تكون داك المراه متفقه مع تحسين وعطي ليها فلوس كثيره. قالت لهم انا داك اليوم ما شفتش فيه كينان نهائيا. يعني داكشي كامل تضرب ليهم في الزيرو. تصدم كينان، تصدمت الام ديالو، تصدم الاخ ديالو تامر، الجميع كاملين تصدموا لان عرفوا ان كينان غادي يتسجن. وداك الساعه القاضي غيقول لهم نظرا على القرارات اللي اتخذت على على الادله اللي كاينه وعلى الشهود اللي كاينين، غادي نحكم على كينان ب20 سنه نافذه. تما غادي يكون صدمه كبيره للجميع. مريم وكينان هما اللي كتر خداو هاد الصدمه هادي لانهم كانوا عفوا غادي يتزوجوا. الام ديال كينان حتى هي بقات مسكينه غير مصدومه. جميل، تامر، كلشي مصدوم وما عارفينش كيفاش غادي يفكوا هاد الوحله لان صافي كينان تورط فعلا في السجن. الام ديالو بقات كتعنق فيه وديال كينان طبعا وكتقول له ولدي كيفاش غنقدر نبقى بلا بيك. غادي يقول ليها ماما غير دعي معايا وكلشي غادي يكون بخير ان شاء الله. من بعد جميل غيقول له غادي نديرو استئناف وان شاء الله يكون خير. من بعد الشرطه غادي نشوفوهم واخدين كينان ماشيين به للسجن. داك الساعه مريم غادي تمشي كتجري ورا كينان والشرطه غادي يمنعوها باش تهدر معاه، لكن جميل غيتدخل وغادي يقول لهم عافاكم خليوها تهدر معاه غير دقيقه. وداك الساعه غيتفاهموا الوضع وغادي يخليو مريم كتهدر مع كينان. كينان غيشد في اليدين ديال مريم وغيقول ليها خصك غير تصبري كلشي غادي يفوت. ومريم قالت له انا غادي نبقى نستناك حياتي كامله، ما كيهمنيش شحال غادي تبقى في السجن. غادي يقول ليها ان شاء الله دابا دوز هاد المحنه هادي. اما ميليس بقات كتقول خصني نعرف كيفاش تحسين دار هادشي هذا. هي متاكده انه دار هاد الفعله. تحسين غير كيشوف فرحان كيضحك كيقول صافي هذه هي النهايه اللي كنت كنستناها. من بعد تحسين غيبقى يقول صافي انا تهنيت منك دابا صافي عاد ارتاحيت. ومن بعد مسكينه غادي نشوفوا الام ديال كينان منهاره غير كتبكي وغادي تجي عندها الخادمه تقول ليها ما ديريش في راسك هكذا، دابا ان شاء الله كلشي يتقاد. غادي تجيب ليها الكاس ديال الماء باش تشرب
وهي مسكينة ما قدرتش راه بلا تاكل لا حتى شي حاجة غير كتبكي. تامر كيقول للام ديالو خصنا نديرو شي حاجة باش نشوفو كيفاش نخرجو كينان من داك البلاصة هاديك، يعني من السجن. وعمر غادي يجي عند مريم غيقول لها فين هو كينان، ياك انت عفوا قلتي لي انه غادي يجي، فين هو؟ انا كنت كنتظرو اليوم نهار كامل. قالت له هو ما غاديش يجي هاد النهار هذا، غادي يبقى شي ايام عاد غادي يجي. ديك الساعة بقى مقلق عمر، قال لها علاش فين هو دابا، ياك ما وقع عليه شي حاجة؟ قالت له غادي نطلعوا للغرفة وغادي نحكي لك كل شي شنو كاين. صافي تحسين عفوا كينان غنشوفوه داخل الزنزانة وهو منهار لان كان كيتوقع انه غادي يخرج. من بعد داك الناس شافوه رجع. الصديق ديال كينان غادي يقولوا اجي جلس معايا باش يهضر معاه، اما داك الراجل اللي هو شرير غادي يبقى غير كيستهزأ بكينان. وعرفوا انه غادي يبقى مدة طويلة في السجن. من بعد ما سولو الصديق ديالو قالوا انه غادي يجلس مدة طويلة السجن. داك الساعة داك الراجل بدا كيقول اذا مازال غادي نجلسوا مع بعضياتنا بزاف، كيستهزأ به. داك الساعة غادي نشوفوا ان مريم معنقة عمر. اما عائشة غادي تقول لجميل راه انا كنثق فيك وكنثق في القدرات ديالك، خصك دير اي حاجة باش تخرج كينان من تما. هيقول ليها ضروري غادي ندير المستحيل باش نلقى شكون اللي دار فخ الكينان. من بعد غنشوفو ميليس جات عند تحسين جبدت عليه المسدس. من بعد قالتلو واش انا غادي نبقى بعيدة 20 سنة على الراجل اللي كنبغيه، راه نتا كدير هادشي هذا ماشي الصالح ديالك، واش انا بعدت عليك المراه اللي كتبغيها لكن انت بعدتي الراجل اللي كنبغيه انا عليا. داك الساعه غادي يقول ليها بلاتي قبل ما ديري حتى شي حاجه انا غادي نعطيك تسمعي واحد التسجيل. وغيبقى يضحك، قال لك الساعه هضري معايا. هي غتقول له ما بغيت نعرف حتى شي حاجه، علاش درتي هادشي هذا الكينان؟ لكن هو غادي يجبد لي هذاك التسجيل وغيقول ليها سمعي شنو فيها الاعتراف ديال قدرات. كان كيعترف كيقول انه ميليس هي اللي دفعته من اعلى البناية، وهذا الشيء هذا يعني بالدليل، وان كينان هو الابن ديال عمر. وكذلك غادي يقول ان ميليس بغات تنهي ليا الحياة ديالي. وهادشي كامل يعني داك الاعترافات اللي اعترف بها قدرات الى عطى هادشي هذا، يعني تحسين عطى هادشي هذا للشرطة غادي تسجن ميليس، والاتهامات ديال القتل غادي تكون موجهة ليها وهي اللي غادي تكون في السجن. لان تحسين داير حسابه باش حتى شي واحد ما يهددو، اي واحد غادي يجي عنده غادي يكون داير الحساب. وبالخصوص ميليس عارفاها ما غاديش تقدر تبقى بلا كينان. داك الساعة غنشوفو ان تحسين غادي يحيد المسدس من اليد ديال ميليس، لانها هي بقات غير مصدومه ملي سمعت داك التسجيل وخافت انها صافي مشات فيها الا دفع داكشي هذاك للشرطه او الجميع، يعني عرفوا اللي في القصر عرفوا هادشي. وتما غيبان لينا ان كينان جابد المسدس في الوجه ديال ميليس وكيهددها بالقتل. اما جميل غيكون كيشوف الطريقه كيفاش غادي يلقى الحل باش يخرج كينان من السجن. وجالسه مع عائشه كتقول له ما عندي ما يتسالك، خدام الخدمه ديالك بطريقه جميله. قال ليها انا خصني نعرف شكون هذا اللي دخل كينان للسجن، شكون هو هذا الشخص اللي انتقم منه وهو هكذاك مقلق بزاف. جميل غادي يقول لعائشه انا غادي ندير كل ما في الجهد ديالي، غادي نبقى نخدم في كل وقت باش نشوف باش نثبت البراءه ديال كينان. وداك الساعه قال لها خصني غير الشجاعه والصبر. قالت له انا غادي نجيب لك واحد الكاس ديال القهوه باش يعني كل المزاج ديالك مزيان. وداك الساعه بقاو كيبتسموا مع بعضياتهم لانه كيطلب منها انها تساعدو ولو غير بالكلمه اللي هي زوينه. صافي غادي تمشي تصاوب ليه القهوه. ومن بعد غادي ننتقلوا نشوفوا ميليس اللي جابد عليها المسدس تحسين وكيقول ليها يا كنتي موجهه ليا المسدس باغيه تقتليني؟ قالت انت علاش موجه ليا المسدس؟ قال ليها انا وجهته لانك انتي درتي نفس هادشي هذا. بقات هي خايفه انه يقتلها، لكن تحسين قال لها خصك تشكريني
وتشكريني بزاف. عرفتيش علاش؟ لانني انا اللي نقذتك من قدرات. لو كان قدرات عايش ما ماتش كان غادي يمشي للشرطة ويعترف ليهم بالحقيقة وكنتي انتي غادي تسجني. ومن فوق هادشي كامل كان غادي يمشي غير عند كينان وغادي يعاود له الحقيقة. كينان ما غاديش يعاود يشوف فيك مرة أخرى، غادي يكرهك وغادي يطردك من القصر. واش كتظني أنه غيدير شي حاجة من غير هادشي هذا إلا عرف الحقيقة ديالك؟ داك الساعة بقات هي غير مصدومة وغير ساكتة. قال انتي ماشي ذكية، انا سحاب لي ذكية. قال انتي كتفكري لقدام غير بواحد الخطوة، اما انا كنفكر لقدام ب20 خطوة. ديما ما كديريش داكشي، العمل ديالك متقون. وداك الساعة بقات هي غير مصدومة، غير كتشوف فيه ما عرفت ما تقول ليه. صدمة، صدمة كبيرة. ما صدقتش هادشي كامل اللي وقع. بقات غير كتشوف وتما قال ليها اللي غادي نطلب منك غادي تنفذوا ليا، والحاجه اللي عندها علاقه بالمحكمه ديال كينان انتي غادي تبعدي من تما وما غاديش تدخلي نهائيا. قالت له صافي غير كون هاني. صافي داك الساعه في هذا المشهد هذا غادي تنتهي الحلقه ديالنا اللي كانت مليئه بالاحداث والمغامرات كما العاده. احداث شيقه، وكينان مسكين هو اللي كان يعني غير مظلوم، وتحسين خارج ليه على حياته ما خلاش يعيش الحياة ديالو بخير. وهنا غادي تنتهي الحلقة ديالنا. نتمنى ان الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا له جيم باش تشجعوني نحط لكم المزيد من الفيديوهات الاخرى لمسلسل الطيور المجروحة قبل عرضها على قناة دوزام ان شاء الله. شكرا لكم على المتابعة. دمتم في رعاية الله وحفظه، وإلى اللقاء.